ما اريد المفارق ويا الاصحاب، وظن عدل تنازل يبتدي اليوم. لو ان نقدر نوقف كل ساعة لحظات ونرجع بالوقت لكننا محتوم. ما اريد المفارق ويا الاصحاب، وظن عدل تنازل يبتدي اليوم. لو ان نقدر نوقف كل ساعة لحظات ونرجع بالوقت لكننا محتوم. ما اريد المفارق ويا الاخوان، وظن عدل تنازل يبتدي اليوم. لو ان نقدر نوقف الساعة لحظات ونرجع بالوقت لكننا محتوم. لكن مكتوبني بعد باخر العام، وهم قدر علينا وصار معلوم. ألف وصفة شميلنا يصير طشاق، تظل بس الصور مجموعة بالبوم. تظل بس الصور مجموعة بالبوم. لكن مكتوبني بعد باخر العام، وهم قدر علينا وصار معلوم. ألف وصفة شميلنا يصير طشاق، تظل بس الصور مجموعة بالبوم. تظل بس الصور مجموعة.